دوف تؤمن بجمال كل بشرة، وبشرتك لازم تكون ناعمة مشرقة. دوف الوحدة يعطيكي جمال بشرتك لأنه يتكون من ربع كريم مرطب لبشرة رقيقة رطبة ناعمة. خليكي مشرقة مع دوف.